أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل فيها فاكهة والنخل ذات الألباب. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب والعصف والريحان. والحب والعصف والريحان
والحب ذو العصف وهو يهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما